كليم، اسم علم مذكر عربي معناه الجريح، جاءت من فعيل بمعنى مفعول، أو أن كليم بمعنى المتكلم، وموسى عليه السلام كليم الله أي مخاطبه. قال تعالى: وكلم الله موسى تكليما، من سورة النساء من الآية 164. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.